يعني عندما نتحدث عن المشهد السوري نتحدث عن هذا الصراع المرير حقيقة، والذي لا يريد العالم له نهاية على ما يبدو. كيف ترى من وجهة نظرك أيضا الصراع أو المشهد السياسي السوري اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، أرى المشهد في سوريا أن هناك ناس أبطال ثوار حقيقيون ينتصرون لأمتهم ولكرامتهم، يخوضون معركة العزة والكرامة في وجه العصابات الخمينية الفارسية القذرة وفي وجه الجيش الأحمر الروسي، بينما تكتفي أمريكا ومن خلفها المجتمع الدولي وخبز دمستورة بتصدير بيانات الشجب والإدانة. الثوار السوريون يقومون بما عليهم القيام به ضمن إمكانياتهم المحدودة. بالأمس أعلنوا عن معركة ومرحلة جديدة في حلب، وضربوا التكفيريين الإرهابيين التابعين لحزب الله الإرهابي وتكفيري ولي الفقيه علي خامنئي في سوريا. أكثر من 190 من هؤلاء التكفيريين قتلوا بالأمس في حلب، وأذاقوهم مرارة الهزيمة المرة تلو الأخرى. ولكن سرعان ما يتدخل المجتمع الدولي ويتدخل الروس تحديدا من أجل إنقاذ هذه الميليشيات. أنا حقيقة لم أفهم على الدكتور أحمد عندما تحدث عن هل هو كان يقصد داعش أم يقصد القوات الشيعية المتواجدة في سوريا التي تمتلك تحصينات وخبرات. إذا كان يقصد داعش فأنا أوافقه الرأي أن هذه الداعش استنبتت بمناخ برعاية أمريكية وبرضا أمريكي، وأنتجها بشار الأسد وسلمها السلاح نوري المالكي من أجل القضاء على الثورة السورية والقضاء على الحراك في الموصل وبقية مناطق الأنبار هناك. أما عن قوة الميليشيات الشيعية فلا تكاد تذكر، لا هي ولا القوات المسمى البشمركة. فالقوات الشيعية بالأمس أتحدث لك عن الأمس تحديدا أكثر من 190 قتيل خلال ساعات من التكفيريين الشيعة تحديدا في حلب، وقبلها المئات قتلوا هناك. ما أن يغيب الطيران الروسي عن الأجواء حتى تعيد الثورة القضاء على هؤلاء وينهزموا أمامها. ولكن اليوم نرى روسيا تحشد أساطيلها. تصور أن 3 غواصات منها تعمل بالطاقة النووية والأس 300 والأس 400 وحاملة طائرات وطرادين يحملان صواريخ جاليبر المجنحة جاءت لمحاربة الإرهاب. تصوروا أنها جاءت بغواصات لتحارب الإرهاب. طبعا الإرهاب بين قوسين، الإرهاب الذي تعنيه روسيا هو كل الشعب السوري. بالأمس أعلنت روسيا عن هدنة تحت عنوان أو مسمى إنساني، ولكن لو أكملنا الحديث قالت من أجل خروج المسلحين والمواطنين بحلب. إذن هي ليست لها علاقة بالوضع الإنساني، وإنما هي طلب استسلام للثوار السوريين. قالوا عليكم أن تخرجوا بأسلحتكم أنتم وأهليكم وترفعوا الرايات البيضاء. بالأثناء كانت روسيا تحشد قواتها على الساحل السوري وتأتي بحاملة الطائرات والغواصات النووية لمحاربة الإرهاب. اس 400 الذي المخصص للمضادات الجوية وللصواريخ القادمة عبر الفضاء جاءوا يحاربون به الإرهاب. ما الذي تملكه الثورة السورية أو حتى داعش؟ هل لدى داعش طيارات أو غواصات أو حاملات أو قاذفات صواريخ؟ أكبر سلاح يملكونه كل الفرقاء بما فيهم داعش الإرهابية مدفعية أستاذ ميسرة أو صواريخ تو أستاذ ميسرة أستاذ ميسرة، يعني أعتقد بأنه الكثير من النقاد ربما اتجهوا إلى اتجاه آخر بحشد روسيا لهذه الترسانة من الأسلحة، وهو للأسف تجريب هذه الأسلحة على الشعب السوري. هل تؤيد مثل هذا الرأي؟ يا سيدي هذا لا يحتاج لتأييد ميسرة بكور أو لا. هو الرئيس الروسي قال
قال الرئيس الروسي ووزير الدفاع والكثير من الخبراء العسكريين في روسيا قالوا إن سوريا أفضل ميدان لاختبار الصواريخ الأسلحة الروسية، وهذا كان أول مرة قالوه عندما أطلقوا الصواريخ من بحر قزوين من فوق إيران إلى العراق إلى سوريا لو تذكرون، هكذا قال الرئيس الروسي. وقالوا إن تجربة الصواريخ والأسلحة الروسية في سوريا أدى إلى تسويقها في العالم، والعالم ينظر إلى فاعلية الأسلحة الروسية. نعم، هذه نقطة من الأهداف التي وضعتها روسيا، ولكن هناك هدف آخر من هذا الحشد. يعني من هو المغفل؟ اليوم كان لي مقال عن هذا الموضوع. من هو المغفل الأحمق الذي يعتقد بأن حاملة طائرات و3 غواصات و10 مدمرات جاءت من أجل محاربة الثوار بسوريين؟ هذه القدرة يعني الطائرات ال 35 وال 25 سيخوي والميج وأكثر من 100 طائرة الآن نتحدث مع المدمرات، هذه قادرة على إزالة سوريا بقوتها التدميرية، إزالة سوريا بالكامل عن خارطة الجغرافيا في المنطقة. ولكن هذا استعراض قوة، هذا هدفه إرسال رسالة إلى المجتمع الدولي بأن روسيا فعلا دولة ليست إقليمية بل دولة عالمية، للتعبير عن القوة التي وصلت إليها روسيا. وبنفس المقام رسالة للثوار السوريين بأن كروزني تنتظركم وحلب ستكون كروزني أخرى. نعم دكتور أحمد، يعني